هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. عندما تواجه مشكلة في لوحة مفاتيح لابتوب Asus F1505Za مثل عدم استجابة بعض المفاتيح أو تلف كامل للوحة، قد تحتاج إلى استبدالها. في هذا الدليل سنساعدك على القيام بذلك خطوة بخطوة. الخطوة الأولى: التحضير. قبل البدء تأكد من أن لديك الأدوات اللازمة. ستحتاج إلى مفك براغي صغير وعازل كهربائي ومقص وقطعة قماش نظيفة. كذلك قم بإيقاف تشغيل الجهاز وفصل البطارية إذا كانت قابلة للإزالة. الخطوة الثانية: التشخيص المجاني. قبل استبدال اللوحة من الجيد إجراء تشخيص مجاني. يمكنك استخدام برامج مثل HW Monitor لفحص حالة لوحة المفاتيح. إذا كنت غير متأكد، يمكنك زيارة ورشة صيانة محلية حيث يقدمون خدمة التشخيص المجاني. الخطوة الثالثة: إزالة اللوحة القديمة. باستخدام المفك قم بإزالة البراغي المثبتة للوحة المفاتيح. عادة ما تكون موجودة في الجزء العلوي من اللوحة. بعد إزالة البراغي استخدم أداة بلاستيكية لفصل اللوحة عن الهيكل بلطف. احرص على عدم كسر الأجزاء. قم بفصل كابل لوحة المفاتيح من اللوحة الأم. تأكد من أنك لا تتلف أي موصلات. الخطوة الرابعة: تركيب اللوحة الجديدة. خذ لوحة المفاتيح الجديدة وابدأ بتوصيل كابلها إلى اللوحة الأم. بعد ذلك ضع اللوحة في مكانها الصحيح داخل الهيكل. قم بإعادة تثبيت البراغي بإحكام لضمان ثبات اللوحة. الخطوة الخامسة: اختبار اللوحة الجديدة. بعد الانتهاء من التركيب قم بتشغيل اللابتوب واختبر جميع المفاتيح للتأكد من أنها تعمل بشكل صحيح. إذا واجهت أي مشاكل تحقق من توصيل الكابل. الخطوة السادسة: تقدير التكلفة. إذا كنت تفضل عدم القيام بالعملية بنفسك، يمكنك الاتصال بمراكز الصيانة. في العادة تتراوح تكلفة استبدال لوحة المفاتيح بين 50 و100 دولار حسب الموقع ونوع الخدمة. بعض المراكز تقدم خدمة الاستلام من المنزل، مما يسهل عليك الأمر. باتباع هذه الخطوات يمكنك استبدال لوحة مفاتيح لابتوب Asus F1505Za بسهولة وثقة. لا تنسى التأكد من أن لديك جميع الأدوات اللازمة وأنك قد قمت بتشخيص المشكلة بشكل دقيق قبل البدء في عملية الاستبدال. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.